السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم في درس جديد، هو الدرس على الليميت أو الحدوديات. واليوم جينا نديرو الحدوديات الغير محددة، يعني اللي هي يصعب تحديدها، هي فورم انديتيرميني اللي تنقولو بالفرنسي. وهي بحال اللي تشوفوا عندنا أربعة شي عمليات تنديروهم، دي فونكسيون اللي تنديرهم، وكي تنجيو نخرجوا لي فونكسيون تيخرج لنا يا صفر على صفر فورم انديتيرميني، او زائد لانفيني موان لانفيني، يعني غادي تزيد لانفيني على موان لانفيني. لانفيني ما عارفينوش حنا كي داير، لا زائد لانفيني فين واصل، يعني فين واصل بالذات، وموان لانفيني فين واصل بالذات. كي تنديرو ديك سميتو ديال هنا زيرو، هنا بلس لانفيني، هنا موان لانفيني. من صفر عارفين حنا راه فين، ولكن كي تبقى غادي لانفيني فين غيوصل، و بلس لانفيني فين غيوصل، موان لانفيني فين غيوصل. واش كي غادير تجمعهم؟ يعني فورم انديتيرميني ما غنعرفولهاش، يعني غير محدد. وحتى لا ديفيزيون او لا ديفيزيون ديال بلس لانفيني على موان لانفيني، ياك، حتى هي غير محدده، لان كي غادي او العكس صحيح، او موان لانفيني سور بلس لانفيني. كي غادي تدير مثلا كي تنقول 1000 على ناقص 500، انا عارفه بلي شنو غادي يكون، فهمتي؟ ولكن كي تنقول بلس لانفيني على موان لانفيني، يعني واحد العدد ما قدرناش نوصلوا له اصلا باش نعرفوه شنو هو. على شي عدد هو ايجابي، على شي عدد عاوتاني سلبي، ما عرفناش شنو هو باش نوصلوا له، باش نعرفوا، باش نقسموا به هذاك العدد اللي ما هو حنا اصلا ما قدرناش نوصلوا له، العدد ايجابي اللي هو بلس لانفيني على موان لانفيني. اذا المساله غير محدده، يعني لا فورم ديال هاد لا فونكسيون انديتيرميني. وثاني شيء حنا تنعرفوا باللي الا ضربنا شي رقم في شي عدد تيعطينا صفر. ضربنا شي رقم في شي عدد تيعطينا صفر. اما الا ضربنا صفر في شي عدد، سمحوا لي، تيعطينا صفر. اما الا ضربنا صفر في شي عدد ما عارفينوش فين واصل، يعني لانفيني، حتى هي فورم انديتيرميني. ولي زوبيراسيون سور لي ليميت، العمليات اللي هذا مثلا غنعطيكم بعجاله واحد لوبيراسيون. مثلا نفرض x à la puissance 5 moins 3x à la puissance 3 plus x moins 6 أو plus 6 بحال هاد لا فونكسيون f de x، ياك، هي هادي لا ليميت ديال f de x quand x tend vers plus l'infini. مثلا ليميت ديالها ليميت quand x tend vers plus l'infini او لا moins l'infini ديال f de x، اللي هي ليميت، نكحزو شويه هكا، ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال هي هذه اللي هي f de x. الا عوضنا غادي شنو تنديرو؟ تنفرقوا لي مونوم، ليميت ديال كل مونوم بوحدو. مثلا ليميت، نجي لهنا شويه معليش، ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال x puissance 5، والليميت ديال moins 3x à la puissance 3، والليميت ديال x، والليميت ديال moins 6. الا من بعد كي تنجبرو هذه تتعطيني بلس لانفيني، انا بعجاله، هذه تتعطيني موان لانفيني، هذه تتعطيني بلس لانفيني، وهذه تتعطيني موان 6. كي تنجمعو كلشي، فهمتي؟ طبعا بلس لانفيني كي تنجمعو كلشي تتعطيني تجمعوا طبعا لي ليميت ديال اكس بويسونس 5 وليميت ديال موان اكس بويسونس 3 وليميت ديال اكس وليميت ديال 6
تتعطيني ليميت، نكتبها ليميت كون إكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال اف دو إكس، تتعطيني هي بلوس لانفيني موان لانفيني، وهي اون فورم انديتيرميني. إذا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحيدو ديك الانديتيرميناسيون اللي عندنا، خصنا نحيدوها. وباش نحيدوها شنو خصنا نديرو؟ طبعا تنديرو فاكتوريزاسيون. فاكتوريزاسيون ديال اش؟ ديال اف دو اكس. وطبعا كي تنديرو الفاكتوريزاسيون ديال اف دو اكس تنقبطو لو مونوم لو بلو هو دوغري اللي هو اكس بويسونس 5 وتنفاكتوريزيو بها كلو سميتو لا فونكسيون. فهمتي؟ دابا انا غير كنت نشرح لكم شنو هما لي فورم انديتيرميني، ومن بعد غادي نكملو لي زيكزارسيس في لي فورم انديتيرميني. عطيتكم اكزامبل ديال اون فورم انديتيرميني، هما لي فورم انديتيرميني كاينين قلنا 4. ومن بعد غادي نبداو نخرجو، غتكون اون فورم انديتيرميني ونحاولو نحيدو الانديتيرميناسيون باش يا بالفاكتوريزاسيون يا في لي زيكزارسيس الاخرى غادي نعرفو شنو كيفاش نحيدو، يا بشنو بالضبط كيف غادي نحيدو. بحال هاد لو كا اللي عندي انا بالفاكتوريزاسيون تتقبط اكس بويسونس 5 فاكتور ديال اش، غادي تعوض ديال 1 موان 3 اكس بويسونس 3 sur x puissance 5 plus x ياك على x puissance 5 ياك plus 6 moins 6 sur puissance 5. ومن بعد تنديرو سميتو الاختزال، وعاد ديك الساعه تنديرو التعويض بالموان لانفيني وداكشي. المهم انا عطيتكم اكزامبل بسرعه باش تفهموا شنو هي الفورم انديتيرميني، وخليكم بالقرب في لي زيكسيرسيس الجايه المكتبه باذن الله. في امان الله وحفظه، مع السلامه.